السلام عليكم. كيف قيال؟ لاباس عليكم؟ صحه لاباس؟ كيف عاملين؟ كلشي بخير، كلشي في امان الله. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اليوم اخوتي بغيت نشارك معكم واحد الوصفه كنعملها انا بالسكر. نزلت لي السكر ونزلت لي الطونسيو وحتى الكوليسترول. دابا شوفوا معايا المقادير. غنعمل واحد بصله صغيره موين حمراء، كنعمل واحد كاس كبير هاد هيدا مغلي بالماء، وكنخلي هاد البصله الماء ديالها كنصفيوها، كنديو غير الماء ديالها. من بعد كنصفيو هاد الماء هانتوما كما كتشوفوا معانا، كنديو غير الماء محتاجين غير الماء صافي بركه الله. من بعد كنجيب واحد الكاس كبير، كنعبرو جوج كتارات كبار. الحق هذه البصله الحمراء ماشي البيضاء ولا الصفراء. كنجيبو الماء مغلي وكنخويو عليها، كنخليوه حتى كيبرد وكنشربوه بالصحه والراحه وبالشفاء ان شاء الله. المهم هذا الكاس هذا كتخليوه حتى كيبرد، كيولي دافي بحال اللي كتشربوا كاس الماء عادي دافي، ما طايب ما سخون، وكتشربوه من بعد الماكله، يعني قبل الماكله كيأثر شويه على المعده. ايوا هادشي اللي قدمت لكم اليوم.